سيارة تفاصيلها مخيفة من جمالها ومن الإبداع اللي فيها. الإحساس اللي تحسه وانت راكب السيارة كأنك راكب فعلا طيارة محاربة، بس في نفس الوقت أنيقة. يمكن سبب حبي للسيارات أن كل سيارة لها قصة، وأنا أحب القصص. أتوقع الإنسان بطبيعته يحب القصص. اليوم جايبين لكم سيارة قصتها قصة، سيارة تفاصيلها مخيفة من جمالها ومن الإبداع اللي فيها. أقول لكم عن جمال التفاصيل ولا صوت المحرك. خلينا نبدأ بأول عنصر خوف في السيارة، صوتها. اسمعوا واستمتعوا. محرك 12 سلندر 6 لتر، يولد 750 حصان، مصنع من AMG خصيصا للسيارة التحفة هذه. احنا اليوم جايبين لكم مو بسيارة، تحفة فنية على 4 كفرات، باجاني ويرا رودستر. تم تصنيع 100 سيارة فقط من هذه السيارات، واللي صنعها المصمم المجنون العبقري الفنان. هو فعلا فنان لأنه يرسم ويعزف ويصمم سيارات. وش بقاله؟ هوراسيو باجاني. وانت قاعد في السيارة تحس انك مع الكفرات العريضة والازرار اللي في كل مكان، تحس انك في سيارة وبتقلع بعد شوي. اسمع صوت التيربو، توين تيربو. ابوه خباز، ويقال انه لا يزال يمارس هذه الهواية، هواية انه يكون خباز. فهوراسيو بدأ في عشق السيارات وحب السيارات من بدري، وراح لإيطاليا واشتغل مع لامبورغيني في بداية الثمانينات. ويقال انه كان يعني وظيفته جدا بسيطة لدرجة انه يمسح الارض. بعدين اتطور شوي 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 وصار يساعد في تصميم السيارات. فساعد في 3 سيارات اللي هي اللامبورغيني الكونتش ال 25th anniversary اللي صنعوها بمناسبة مرور 25 سنة على لامبورغيني، وساعد في تصنيع وتصميم اللامبورغيني الديابلو. يقال انه صار في خلاف بين إدارة لامبورغيني وباجاني، انه كان طالب منهم يستحوذون على مصنع للكربون فايبر وقالوا له لا، فهو اقترض واخذ هذا القرض عشان يشتري هذا المصنع اللي هو اليوم يعتبر مودينا ديزاين، مصنع الكربون فايبر، يصنع الفراري ويصنع الفرق فورمولا 1 كثيرة. وش قصة باجاني؟ باجاني بدأ تصاميم أول سيارة له في أواخر الثمانينات. في 91 بعد ما استقل عن لامبورغيني بدأت تصاميمه تشوف الحياة، واللي بدأ يسوي لها اختبارات في مصنع دلارة عام 1993. وين النقطة المفصلية في حياة باجاني؟ في عام 94 قدر يقنع AMG انهم يوقع معهم اتفاقية بتزويده محرك AMG خاص فيه. واعتقد هذه الصفقة غيرت مجرى حياته اللي كانت في 94. بعدها قدر يطور التصميم حق الزوندا. من 99 إلى 2011 صنع باجاني 136 باجاني زوندا بمختلف فئاتها بمختلف تصاميمها. في شيء غريب على فكرة بالباجاني نسيت أقول لكم عنه. الرجال واضح أنه يحب الشكل البيضاوي اللي زي شكل المراية. يعني هنا مثلا في الدركسون ألاحظه، من الناس اللي أحبهم وتربطني فيه علاقة شخصية. كذا مرة زرته وزارنا في الرياض وزرته في المعرض. كان سعرها أول ما بدأت السيارة 1,000,000 يورو، واليوم وصل سعرها إلى 2,500,000 يورو من المصنع. الله على التيربو. مضر عطنا مويه الله يرضى عليك. نشف ريقي والله، نشف ريقي من السواقة صدق. نرجع لموضوعنا بعد ما نشف الريق. وين كنا؟ كم ساهر لقطنا؟
تحفة فنية زي كذا لازم نصورها مع أحد تحفنا الفنية في الرياض، فقلنا نجيبها عند مركز الملك عبد الله المالي عشان نوريهم وش عندنا من الجمال. طبعا بقاني كل شيء في تصنيعه يتكلم عن التفصيل. فتبدأ بالمفتاح، مصنع المفتاح بالضبط نفس شكل السيارة، بس الغريب انك اذا فتحت المفتاح تتفاجأ انه جايب مفتاح مرسيدس. فلو تلاحظون حتى المفتاح على نفس شكل السيارة، بس خلى الرودستر كلها اسود. اذا فتحت المفتاح تكتشف ان مفتاح مرسيدس ملبس عليه الشعار او الشكل حق السيارة. شيء رئيسي يفرق بين البقاني الكشف والكوبيه انه الكوبيه ابوابها تفتح على فوق، بينما الكشف تفتح ابوابها على جنب. هذا فارق رئيسي في السيارة. عشان كذا في بعض الناس يفضلون الكوبيه عن الكشف. انا افضل الكشف لانه يصير عندي سيارتين، كوبيه اذا حطيت الغطاء، وكشف اذا ابغى استمتع بالجو الجميل. نلاحظ البودي حق السيارة كله مصنوع من الكربون فايبر، ولكن مقصورة الراكب مصنوعة من الكربون تينيوم اللي هو مزيج ما بين الكربون فايبر والتيتانيوم. لما تركب البقاني تلاحظ قدامك في 4 عدادات رئيسية والشاشة اللي في النص. إذا جيت تبغى تحرك المقود كلها تتحرك معك. البقاني فيها ميزة جميلة مرة، انك تقدر تتحكم بالمرايا من الشاشة. يعني تقدر تحرك المرايا يمين ويسار من الشاشة. في الدركسون هنا عندك يمين ويسار، والإنارة العالية، تحكم بالصوت، تحكم بوضعية القيادة للسيارة والإنارة. بقاني ما صنع السيارة هذه عشان يعطيك أفضل تجربة للقيادة، صنعها عشان يعطيك أفضل تجربة لامتلاك السيارة. من مرحلة شراء السيارة إلى أن توصلك السيارة، التفاصيل اللي تمر فيها لما تسوق السيارة، لما تجيك في تفاصيل كثيرة، مو بس القيادة، لا، امتلاك السيارة بحد ذاتها تجربة خيالية. في 2011 أعلنوا عن هذه التحفة الفنية في معرض جنيفا موتور شو، بقاني ويرا. إذا شفت السيارة كذا من الزوايا تفهم وش فكرة اسمها. طبعا ويرا بمعتقداتهم معناها آلهة الريح والعياذ بالله. فتشوف السيارة فعليا كأنه الهواء هو اللي ناحية تفاصيلها كاملة. خلونا نوريكم السيارة من جوا وتفاصيلها الأكثر. فيها تفاصيل خيالية السيارة. من أجمل التفاصيل بالويرا المساحة هذه اللي فيها عصا الجير، وشلون تقدر تتحكم فيها. فتشوف الجير هو قاعد يتحرك وانت قاعد تغير التعشيق وكل تفاصيله. فهذه صراحة قطعة فنية ممزوجة ما بين الكربون فايبر ما أدري هذا ألمنيوم ولا تيتانيوم. صراحة من أجمل التفاصيل. هنا طبعا البقاني فيها مليان أماكن للتخزين على غير العادة، كأنها ديفندر. 1 2. هنا طبعا فيه اللي هو كتيب المستخدم. هذا كثير ناس يسأل وش هذا الشيء. هذا للتحكم بارتفاع مستوى المقعد. لو تلاحظون قاعد ينزل من هنا بكل بساطة. إذا تبي تفتح الكشف تسوي كذا خلاص. بس العيب الجذري في السيارة أنه ما لها مكان تحط سقف فيه، فلازم تحطه في بيتك وتطلع تتمشى. عارف لكم واحد من الشباب شاري 2، واحدة كشف عشان ما له خلق يركب ويفك، واحدة كوبيه هذه طول السنة. الله يبارك له ما شاء الله عليه. طيب السيارات كلها يجي فيها شيء جميل مرة. ورا الكرسي في كيس لتخزين البدلة. إذا رايح مناسبة ولا شيء ولا تبي تمسك خط لأوروبا فتحط بدلتك هنا. وهذه الشنطة تبي تحط فيها، أو إذا المدام تبي تحط فيها الميك اب، بس تأكد لا تكون بيضة عشان لا تطلقها في نص الخط. خليني أوريكم الفن والتحفة المرسومة وراء الماكينة. من هنا شوفوا الفن، شوفوا التحفة ما شاء الله.
محرك 12 سلندر 6 لتر 750 حصان، موجود هنا، يعتبر في نص السيارة تقريبا. بس شوفوا هناك الهبال اللي صاير، الإكزوز طالع من هنا بعدين جاي كذا متشابك مع بعض عشان يعطينا الشكل النهائي اللي هي الأربع فتحات فوق بعض أو فتحتين فوق بعض. طبعا كل ما استخدمت السيارة أكثر، هذه لأنها جديدة توها، بس كل ما استخدمت السيارة أكثر كل ما صار لونها بنفسجي غامق مثل العود، كل ما صار أقدم كل ما صار أجمل. هنا من الجهتين تحصل مكان للتخزين الشنطة. يعني الواحد وده صراحة يشتري السيارة مو عشان السيارة، عشان الهدايا اللي تجمعها. تخيل نفسك أنت رايح المطار شايل هالشنطة رودستر، يعني ترى أنا سيارة الكشف مو بالكوبيه. صندوق لفيوزات السيارة والأنوار، وهذه أتوقع حقة السحب، وحاط لك جلد زيادة لو انقطع شيء لا قدر الله. وهذا الشاحن حق السيارة، عشان كذا يعجبني بقاني، يهتم بالتفاصيل لأبعد الحدود. والحين أبشركم بدأ يصنع أو يصمم بيوت، طيارات، يخوت. يعني الرجال ما شاء الله عليه طلب، مو ملحق.